طريقة ربط الثقل الدائري. تجيب الخيط تدخله هنا مرة ثانية وتطلع من الصوب الثاني وتمسك هذا اللي طالع كذا، تمسكه عشان لا يتلوث معك. تحط الثالثة اوكي، وتمسك الثالثة، تمسكهم مع بعض كذا اوكي، هذول اللي ماسكين، وتدخل الخيط بين فتحتين ذيل احنا مسوينهم، وتشحط، بعدين تعود تاخذه كذا وتلوت بينهم، تعطيه ربطة هنا بس، خلاص الربط. شوف كيف، لا شفت كيف، بعدين اخر شي فيه ربطة، خلاص لا ورا لا قدام ولا ورا يجي. بالتوفيق.